مرحبا، معكم خالد الأحمد. رمضان مبارك. بما ان احنا بشهر رمضان الفضيل رح نحكي عن شغلة جديدة اسمها الصيام الرقمي. في معلومة حابب اوصلكم اياها، انه نسبة تركيز الانسان من سنة 2000 ل 2015 نزلت من 13 ثانية الى 8 ثواني، وانا بحكي لكم من عندي انه في الوقت الحالي نزلت ل 4 ثواني لاسباب كتير. انه صار في عندنا اكثر من شاشة حاملينها، انه كلياتنا عم بنتبع على التايم لاين تبعنا، فنسبة تركيز الانسان هلا وخصوصا في الجيل الصغير نزلت الى ثواني معدودة فقط. احكي لي اذا صار معك هالشغله، انه كنت تحكي في موضوع معين فجأة عم بتشوف اعلانات عن نفس الموضوع اللي كنت تحكي فيه على الفيسبوك وعلى الجوجل. طب ليش؟ لانه هدول الشركتين عم بتسمعوا علينا عن طريق الموبايل تبعنا لكلمات معينه، عم بياخذوا الكلمات هذه وعم يستخدموها في الاستهداف لما يعملوا اعلانات على المنصه تبعتهم. طب احكي لكم شغله جديده، بلاش نحكي، مرات الفيسبوك بيقرا افكارك. مش مصدق؟ الفيسبوك استحوذ على ستارت اب جديد. الستارت اب هذا مهمته شغله اسمها predictive analysis، اللي هي التحليلات التنبؤيه. ايش بيسوي؟ بياخذ المعلومات المعروفه عنك، هي العمر والديموغرافيك، وين ساكن، ايش الاهتمامات تبعتك، طب ايش هو التصرفات اللي انت بتعملها على العالم الرقمي، وبيحللها، بيعرف بالضبط انت ايش لازم تفكر، فبصير يعطيك اعلانات للشغلات اللي انت لازم تفكر فيها. مش بس المعلومات هذه بياخذها عنك، وكمان بيسوي كاستمايزيشن للتايم لاين والمحتوى اللي بيوصلك، على اساس يوصلك لفكره معينه عشان يبيعك المنتج تبعت الفكره هذه. هلا في بفوكس فيلم لويل سميث اسمه فوكس، شو سوى؟ هذا هيز جامبلر ويل سميث مع واحد صيني حوت. الصيني بالاخير مسكه، خطفوه هو وصاحبته، وكانوا الصيني بده يسوي بيتنج على مباراه قدم امريكيه، فحكى له I need my money ويل. فشو بحكي له؟ all or nothing. بحكي له اوكي، لانه اثنين جامبلرز، فبحكي له think of a number and my girlfriend not even me my girlfriend will guess your number. بحكي له مستحيل، يعني how he's gonna fool him، مش حيضحك عليه. بحكي له خلص، وهديك انجنس صاحبته، قال don't worry about it just look at the game and guess the number. شو سوى؟ فكر الزلمه الرقم. البنت اطلعت على الفريق وشافت انه صاحبهم اللي عرفها عليه ويل لابس بلوزه 55، ففهمت لما حكى لها انه هو حيلعب، فحكت له 55. انجن الصيني، حكى لها صح Number 55. كيف عرفت؟ اوكي I'm not gonna ask you كيف عرفت. لما ركبوا بالسيارة حكت له كيف سويتها، حكى لها طول اليوم الفريق تبعي مراقب الصيني، لما راح على الفندق حجزنا له غرفة رقم 55، لما واقف بالزحمة كان في مظاهرة وماسكين رقم 55. فبس الإنسان عنده ذاكرة طويلة وذاكرة قصيرة، وإحنا زرعنا 55 بالذاكرة القصيرة بدون ما يعرف بطريقة لا إدراكية، فلما بده يفكر بالرقم فكر 55. نفس الشيء الفيسبوك بحط لك هاي المعلومات لأنه عنده الداتا هذه كلها. في مصطلح جديد بحكي لك انه المعلومات اللي هي الداتا، المعلومات البيانيه، صارت اغلى من النفط. فبحكي لك النفط العصر الجديد هي المعلومات البيانيه. فاي قوه، اي شركه، اي منصه بتعرف معلومات كثيره عنك، معناتها تحكمك وهي ممكن تسيطر عليك. وحشرح لكم كيف. تتذكروا فضيحه كامبريدج اناليتيكا؟ هم عباره عن استاذين جامعه راحوا فتحوا الشركه هذه وبنوا استراتيجيه حسب علم نفس سموها اوشن بيرسوناليتي. فحكوا ايش حكوا؟ بالاستهداف، احنا لما بدنا نروج لفكره او لمنتج معين ونستهدف ناس، الموجود حاليا هو استهداف ديموغرافي، يعني احنا بنستهدف ناس حسب الاعمار، الجندر، وين ساكنين، الاهتمامات تبعتهم. في استهداف جديد سموه اللي هو سايكوغرافيكس، اللي هو الاستهداف حسب النفسيات تبعت الانسان، وقسموها الى 5، سموها اوشن بيرسوناليتي. كل حرف له معنى لشخصيه ثانيه. فمثلا الاو للاوبننس، الشخص المنفتح، مثلا السي للكونشسنس اللي عنده مثلا ضمير حي، وغيره. وحكوا كل شخصيه لها مفتاحها. ففي عندك الشخصيات اللي مثلا انتروفيرتس منطويه، والشخصيات اللي هي اكستروفيرتس منفتحه. فصار يحكوا احنا ممكن نستهدف الناس بالترهيب وبالترغيب. فبناخذ الفكره، ومثال حطوا مثال على الموضوع، انه حكوا بدنا نروج لحق امتلاك السلاح في الدستور الامريكي. فحكوا نفس الفكره هذه حنطلعها بصورتين. اول صوره نطلعها زي كانه واحد كاسر الازاز تبع بيتك، ممكن يهددك بالسرقه او يهدد عيلتك. فحكوا ليش تخلي حدا يهدد عيلتك؟ انت لك الحق بامتلاك سلاح عشان تدافع عن نفسك. فهنا وجهوا الرسالة بالترهيب. نفس الرسالة وجهوها للشخصيات الثانية، وحكوا حطوا صورة جد وحفيده عم بصيدوا بط، فكتبوا تتذكر كيف جدك كان يعلمك الصيد؟ هاي الذكريات ما تخلي حدا ياخذها منك، انت لك حق بامتلاك السلاح. فشايفين كيف المحتوى اختلف، عم بيختلف وجهه حسب شخصيات الناس. طب كيف الناس ممكن يعرفوا ايش شخصيتنا؟ هذا اللي صار بكامبريدج اناليتيكا. استخدموا شركات ثانية اللي هي مثلا العب هذه اللعبة عشان
تعرف كيف حيبين شكلك بعد 5 سنين، العب هذه اللعبة عشان تعرف مين بتشبه من الممثلين. وكلياتنا لعبنا اللعب هذه، بس كل لعبة كانت تاخذ أسئلة معينة منا، ايش عمرك، شو اهتماماتك، شغلات كتير. الأسئلة هذه جمعوها واخذوا الامتحان تبع اللي بيثبت انت بتنتمي لاي شخصية. هاي هي الكامبريدج اناليتيكا. فهلا احنا بدنا نوصل له انه الفيسبوك والجوجل عم بياخذ منا معلومات مهمة جدا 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 بتأثر على حياتنا. حتى كمان في تجربة بألمانيا اكتشفوها مؤخرا انه فيسبوك سواها وشاف كيف ممكن يخلي الناس كئيبين، فحط لهم نوع من محتوى معين كتجربة عشان نشوف انه حيرفع نسبة الكآبة عندهم ولا لا، ونجحت ورفع نسبة الكآبة. فهاي كل هالمعلومات انت عم تقضي وقت طويل جدا بالعالم الرقمي وبشكل عفوي ومش عارف شو عم بصير، وكلياتنا عم نقضي ساعات وساعات وساعات. هاي ساعات مأخوذة من اهلنا وعملنا ونفسنا حتى. فمن هون بيجي موضوع الصيام الرقمي، كيف ممكن تتحكم بتواجدك على المنصات الرقمية. فمثلا لازم احنا نكون شاعرين ومدركين بتصرفاتنا الرقمية. فاول اشي مثلا ممكن على منصة الفيسبوك او على الموبايل تبعك انت تحط عدد الساعات اللي تسمح لك باستخدام التطبيقات هذه. اي واحد. 2 تشيل التنبيهات، لانه احنا كلياتنا صرنا عبيد للتنبيهات. كل ما بيجينا تنبيه واحد بيفتح الموبايل وهذا بشتت تفكيرك بايش انت كنت عم تعمل. ومهم جدا انه نشيل التنبيهات عن الموبايل، نطفيها كلياتها، ونحكي مثلا احنا راح نخصص ساعة واحدة مثلا يوميا لتفقد المنصات الاجتماعية. ممكن تخلي يوم الجمعة يوم عائلي غير رقمي. فيوم الجمعة خلاص احنا بنطفي الموبايل او بنطفي التنبيهات وبنقضيه كله مع العائلة، وما بنقضي اي دقيقة على الموبايل. لما نكون باجتماع او نكون مع العائلة او الاصدقاء بلاش نشيل التلفون ونحطه على الطاولة، خليه بجيبتك وخليه دائما صامت. انا تلفوني عمره ما شلته عن الصامت، دائما تلفوني صامت. لما حدا بده يتصل فيي بشوف انا انه حدا اتصل فيي، بعدين برجع بتصل فيهم في وقت لاحق. والفيسبوك بدأ يعرف الشغلات هذه من الفيدباك تبع الناس. ففي شغله اسمها يور تايم اون فيسبوك، بتروح عليها وبتشوف انت كم ساعه بتقضي يوميا على الفيسبوك، وممكن تتحكم فيها وتقلل عدد الساعات بطريقه شعوريه. في ناس وصلوا لمرحله انهم شالوا كل التطبيقات الاجتماعيه من موبايلاتهم وحكوا الموبايل راح نخليه فقط للاتصال مع الناس او نبعث لهم رسائل خاصه، ولكن التصفح الاجتماعي راح نخليه من الكمبيوتر لما نروح على البيت ونقعد على الكمبيوتر نص او ساعه واحده يوميا فقط. في نقطة مهمة جدا، شخصيا بعتبر التليفون ما تطور. لما حدا يتصل فيك بتصل فيك حسب وقته هو، بس مش بالضرورة بكون انت وقتك متاح انك ترد على التليفون، ممكن تكون انت مركز بشغلة ثانية. فانا بقترح دائما انه افضل انه الناس تتواصل معي على الواتساب او رسالة خاصة على اي منصة اخرى، وانا لما يصير في عندي وقت بروح برجع برد عليهم. في امراض نفسيه اسمها فومو، fear of missing out، يعني انه ليش عم بصير هيك معهم وانا مش هيك، ليش هم سعيدين انا مش سعيد، ليش هم عم بيستمتعوا وانا مش عم بستمتع، ليش هم عم بروحوا على عطله وانا مش عم بقدر اروح على عطله. وهذا موجود اكثر شيء على منصه الانستغرام. بس انا بدي احكي لكم شغله، انه كل شيء بتشوفوه على الانستغرام بكون مضخم 10 او 50% ولا يمت للحقيقه بشيء. فمش كل شيء بتشوفه على الانستغرام بكون حقيقه. عشان هيك لازم احنا نشكر ربنا على الموجود عندنا وعلى النعم الموجودة عندنا، وما نطلع على غيرنا. بكل تقدم تقني جديد مهم يكون في عندنا سلوكيات جديدة تواكب هذا التقدم. إن شاء الله أكون أعطيتكم بعض النصائح على أساس تساعدكم في الصيام الرقمي. شكرا ويعطيكم العافية.